بأهلها. ثالثا، من قال أن أهل التصوف ليس لهم تاريخ في الجهاد في سبيل الله أو في الدعوة إلى الله أو في الاقتصاد؟ الفقير أزعم أنه ما من راية جهاد عقدت في 200 السنة الماضية ولم تفضي إلى تخريب أو إلى إرهاب إلا وبدايتها كانت على أيدي الصوفية. الأمير عبد القادر الجزائري أمير المجاهدين في الجزائر كان متصوفا وله كتاب في حقائق التصوف اسمه المواقف. الإمام الشيخ المجاهدين في ليبيا عمر المختار كان مريدا للطريقة السنوسية وخريجا لزواياها. عز الدين القسام كان كذلك شاذليا. عندنا في حضرموت الذين جاهدوا ضد البرتغال في مدينة الشحر ومقابرهم موجودة كانوا أئمة الصوفية. في أندونيسيا وماليزيا والأرخبيل الملايو الذين قادوا الجهاد فيه هم أهل المسلك وأهل المشرب الصوفي على الثلاثة المراحل من الجهاد في مجاهدة البرتغال، وكانت أشهر المعارك في إقليم شيربون وتاريخها معروف. المرحلة الثانية في مجاهدة الهولند وكانت أشهر معاركها في إقليم آتشي، والثالثة في مقاومة الإنجليز. فهذا أمر متجذر في التاريخ القديم والحديث. صلاح الدين الأيوبي، نور الدين زنكي كانوا من أهل مسلك التصوف، ولما أرادوا أن يعدوا جيشا للجهاد في سبيل الله لتحرير القدس ابتدأ المسألة نور الدين زنكي بتأسيس مدارس في سفح جبل قاسيون في سوريا. هذه المدارس كانت تدرس إحياء علوم الدين للإمام الغزالي. محمد الفاتح الذي فتح القسطنطينية كان له شيخ في الطريقة القادرية أو النقشبندية معروف اسمه معروف تاريخه، وهذا ثابت. حتى الجهاد الأفغاني أيام كان جهادا ضد المحتل الروسي الذين كانوا يأخذون بزعامة هذا الجهاد وقيادته أمثال الشيخ صبغة الله مجددي، هو رجل قارب التسعير لا يزال موجود، هو من أهل الطريقة النقشبندية. ولما رأى الجهاد تحول من جهاد حقيقي إلى صراع على المناصب انسحب وعفى وكف يده. إذا لا توجد راية جهاد معاصرة حقيقية لم تتحول إلى تطرف، إلى إرهاب، إلى قتل أبرياء، إلى تكفير مسلمين، إلا والصوفية أصحاب اليد الطولة فيها. عندكم في مصر لما حوصر لويس التاسع، هذا كان نتيجة لجهاد صرخ به الإمام أبو الحسن الشاذلي، سلطان العلماء العز بن عبد السلام، الإمام ابن جماعة في مجال السياسة. كان أكبر دعوات الإصلاح السياسي المعاصرة والقديمة لها ارتباط بأهل التصوف. لكن هناك فرق دقيق بين أن يكون لهم دور ريادي في إصلاح شأن الحياة وبين أن يستثمروا هذا الدور الريادي ليجنوا ويقتطفوا منه مصالح شخصية ضيقة أو أمجاد أو اعتبارات. هذا الفرق، لأنهم زهدوا في الدنيا يؤدون الدور ولا ينتظرون أن يجنوا ثماره لأنفسهم. ما شاء الله.